نايضه الروينه على مضيق هرمز، واش بصح غادي يتسد وغادي يشعل العافية في الجيوب ديال المغاربه؟ الخبير الاقتصادي يوسف الفيلالي اكد بان هذا الممر هو القلب العالم، اكثر من 25% ديال الطاقة والبترول كيدوزو غير من تما، وحيت المغرب كيجيب كلشي من برا، الا تحبس غيسبب حرب عالمية كبيرة وغتخلي المازوت يطلع طلعه صاروخيه والاقتصاد غيمرض ديال بصح. ولكن الحقيقة دابا هي ان المضيق راه مازال محلول، وهادشي غير اشاعات حالية، والصلاة على النبي والسلام عليكم. روينا والله سيدي تروينا، في اقل من 15 يوم سمعنا على حالات اختفاء اطفال بطريقة غامضة بزاف، هبه وسندس الى غيرهما، مازال البحث عليهم لحد الان مستمر. واليوم حاله اخرى جديدة صدمات الراي العام. البارح 1 مارس مباشرة من بعد صلاة العصر اختفى واحد الطفل صغير في اقليم زاكوره بدوار ولاد العشاب، الله رجعوا الوالدين بخير وعلى خير. المهم خرج يلعب وما رجعش، البحث مازال مستمر لحد الان وسط استنفار كبير بين السلطات. ردوا البال لولادكم صراحة، والصلاة على النبي والسلام عليكم.